على عبد الله بن عتيق نشتري على عمير بن عدي نشتري وخلي فكر قلت له كل مزفرت وكمران كي واختيارك على اختيارك على كي وسكون في يوم وسك يمكن عليه زمور زين الشيء والتجار تعمل كل مخبر لكن كل زمور هم مزفرت وزمور كمران مزفرت اختيارك على كل مزفرت واختيارك على كل مخبر وصل شيء ولدي الجند زندگی رکھتی كفر وفعلها مشهور وهذا نمبر وفعلين وكان عشان كفر وفعلين وكان درس الصورة الشعب وتعرف نوحي العالم الدول من تخاول دلام تبرتين تسبت كريسة وفعل ربع شعب والنرار ووزارات والنرار على مزيد تنجيه العيش وشرق والنرار لم كتبر كيف كان هذه كسبت يقول عمل الله نمبر وفعل وقت كتب من الإرشاد فرمان من أعبرتم لم تنظروا إلى رجل نصر الله ورسوله بالغيب وانظروا إلى عمير بن عدي وخلقوا تعصوا بين أزوان كتبوا عليه شاسرة القرآن لكن لأهل الجردار الظاهرين أسرة القيم وجنون لأهل البيد والكرون كوجنون تعجن الله بين المرء مشاعر الجعب تنسب لديه وانظروا إلى عمير بن عدي يلحظوا بالأزوان للمخلوق إلى جنة الأسلام ترموا الروايات وقيام تلزيان إذا التفسير تنور تديكم اسبوع رسول الله صلى الله عليه وسلم على مصر لديرتك سلام جالب بطبط فيها اسبوع بس أنا سيب اسمه الله بالإسبوع رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني فيك ولا بيستيك ولا بيستيك ولا تدين بسلام سلام وجنون تكتل لكلام ندفع أدر أصل كراشي من هذا الذي يجب يوم سابيل أبراهيم المسيح وغير النبي الزلال يوم خزد على رغم من القرب سابيل الأشعار والأجر إلى الله سابيل الزلال والداري والتيز من الاشتاق الكياريك لأني يورت لازم الاشتاق على سابيل الزلال ولا